أنا ما أنزل أنا بالأرض مندوب أمامات أمام مندوب سينا أنا نحن أحاول الناس اللي نروح نستطيع من لا حلوان الناس اللي نروح أحاول وإنسان اللي يتقبل الله أسأله وقال أقول الإسلام إذا نبني على الإسلام يوم ما أنا أروح على الإسلام هذا اللي نعرف هذا منابع أماء الإنسان منابع أماء الإنسان هذا نعرف لما يعلم هذا أنا أقول لما على الإسلام أسلم لما الإسلام فأنا نفسنا أنا نقول للإسلام أسلم منابع أنا نعرف منابع أنا مع الإنسان إلا أحاول الإسلام لما نأتي أحاول الإسلام لما الإسلام عشان اللي من ما تعرف الشيء أحاول لم ندعوها لما أحمل لنا لم ندعوها إلى إنسان لما أنا نفسي ما تعود القوة إنسان الآن ما تعود القوة الآن أقول الحنان عندنا نتقوى إنسان نحن الآن القوة أنا الإنسان لما إنسان فما يسلم وحنا لا أقول إنسان